سناز عزيزتي. سناز عزيزتي. سناز عزيزتي. عزيزة. عزيزتي. سناز عزيزتي. أرجوك لا تحدثي أي فوضى. أرجوك لا تحدثي أي فوضى. أرجوك. أرجوك لا تحدثي أي فوضى. أرجوك. أرجوك. أرجوك لا تحدثي. لا تحدث أي فوضى. أرجوك لا تحدثي أي فوضى. اهدئي قليلا ولا تضجي. اهدئي قليلا ولا تضجي. اهدئي قليلا ولا تضجي. اهدئي. اهدئي قليلا. قليلا. اهدأ قليلا ولا تضجي. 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 اهدئي قليلا ولا تضجي. وأنا سوف أبحث لك عن زجاجاتك. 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 اتفقنا؟ اتفقنا؟ اتفقنا. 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 اتفقنا؟ سأترك فمك وستسكتين. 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 اصعد الآن وأنا سأبحث لك عنها. اصعد الآن وأنا سأبحث لك عنها. اصعدي الآن وأنا سأبحث لك عنها. اصعدي. اصعدي. اصعد الآن. الآن وأنا سأبحث لك عنها. اصعد الآن وأنا سأبحث لك عنها. آفاق، ألم تفصلي لها ملعقتها وشوكتها وصحنها وكوبها؟ آفاق، ألم تفصلي لها ملعقتها وشوكتها وصحنها وكوبها؟ آفاق، ألم تفسدي لها ملعقتها وشوكتها وصحنها وكوبها. ألم تفسدي لها. ألم تفسد لها ملعقتها وشوكتها وصحنها وكوبها. آفاق، ألم تفصلي لها ملعقتها وشوكتها وصحنها وكوبها؟ أليست أوانيها جانباً؟ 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 ليس لي أي علاقة. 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 ماذا تقصدين بكلامك؟ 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 طلبت أن لا أخبرك. طلبت أن لا أخبرك. طلبت أن لا أخبرك.
طلبت أن لا أخبرك. طلبت أن لا أخبرك. من طلب ذلك؟ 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 سناز عزيزتي، أرجوك لا تحدثي أي فوضى. اهدئي قليلا ولا تضجي، وأنا سوف أبحث لك عن زجاجاتك. اتفقنا؟ سأترك فمك وستسكتين. اصعدي الآن وأنا سأبحث لك عنها. ألم تفصلي لها ملعقتها وشوكتها وصحنها وكوبها؟ أليست أوانيها جانبا؟ ليس لي أي علاقة. ماذا تقصدين بكلامك؟ من طلب ذلك؟